Le projet Agaktaï vise à articuler les communautés et les communes territoriales comme actrices d'une gouvernance foncière innovante pour une transition agroécologique dans le massif de Sirois au Maroc. Le projet Agaktaï s'ancre dans un espace bien précis, à savoir la collectivité territoriale d'Assaïs dans la province de Taroudant, région de Souss-Massa, et celle de Sirois dans la province de Ouarzazate, région de Ra'atafilalt. 5 communautés agréées composent le territoire, chacune avec ses spécificités. Ce sont elles qui gèrent au quotidien les ressources naturelles, comme l'eau et la terre. Cette région est particulièrement frappée par le dérèglement climatique, l'érosion des sols, de fortes sécheresses et la diminution de la biodiversité. Dans sa volonté d'engager une transition agroécologique, le projet diffuse des bonnes pratiques agricoles par le biais d'ateliers de formation dans les villages, en se basant sur le savoir-faire local. Certains ateliers s'adressent spécifiquement aux jeunes et aux femmes. Les personnes ressources les plus motivées et volontaires sont appelées des vulgarisateurs. Sur le terrain, ils sont vecteurs de diffusion de ces nouvelles pratiques respectueuses de l'écosystème local. هذا غادي قام يمكن المستقبل يورونا ولا كله اي تطور ما خشين ما دار غيتبدل اشكو غادي ورا نسكري جموعه كاع ورا نتياوال ورا نسين ماني غنتشمي والو نسين حتى غير الحمد لله هادي داير تمل من كان سكير انت بعدي داون شكون كنا هادو رجين كي غادا تنزر ورجين كون غير الحمد لله هادي الا درنا يمكن الاستفاده دانس في حكيتنا ما والسي من نسمع من كيكا وخورتنا غير اختيار يا حكيتنا مسي من نسمع من كيكا شكون تخسر نكري تغري غاك ان شاء الله من نايس نبدل يا شكون كاتين ونسين اللي غاخت غرا عيشه الدوره مزوارو ونسين اركاكيس نصغر ونسين ما يختيني ولا ولكن ميك السنه خلاص نسمني شي سودا غاك راه كلوت ملا اختاد الفلاحه ملا من كتكون الفلاحه هذه ان شاء الله نتمنى سي قدام درنا اختي ميك الخضر تنيتنا ان شاء الله غنوفا هذه يختبوت ان شاء الله يلين ومن يلين لا ملك هذه ان شاء الله نيت فورس يحكي تين غادة ان شاء الله تكتين تقماونا غادي كاينين تارونا الحمد لله اشكو على حساب امان الملك اشكو الملك هاتاني ولكن خصنا نتوامان لا ملك هاتني ولكن خصنا غوامان انا ما ودارنا غير اللين او ان شاء الله تعاونيات ان شاء الله رقص صغار سل قدام ان شاء الله اشكو كان نيتامني غيما والبارح نسين ماني السوداء وما تساوى لا ورنسين نقصود ورنسين ولكن الحمد لله نتمنى ان شاء الله نقيت لقدام معلم زوارو يستي ويسين يستي ونضر الدار ان شاء الله يستي ان شاء الله نترجو لقدام ان شاء الله. تشكر الجمعيه انت لي وين جديد نختوش كادين تعاون غلي فيليحه غيك نتمنى ادفلين غهون او رمي ندبر يمكن وكال غيك الحمد لله غاخت ملا عايشه ما من كايس نسكر وشولات نطوان راه نطرشو سوامان باش اي غيكون النتيجه الا غلطي خت نكرز غيكون النتيجه ختنا غيك الحمد لله خت باينه اختي اللي كرزنين تبين اختي اللي الفلاحات تبين كله غان عرفت نتشكر شكون كاع من كنوجين كيماني ورنغري غير كراونا الحمد لله اخا يوري غري يحاول بعدا يسني كوغر مدن يسني غير اللي كانوا جمعه يساول يسني بيد مدن نكني هالنور نسين ونسينا شكون نغري غير يلا حري شويه دا نتزام غير غدا نختش كامل الحمد لله عاد نتزام نصن ما فاخت سوالم نسني ساختر ما يفولكين يسيخت الزلم المصالحه يتمازيرتنا نتمنى يدبو وكال نتعاون كني نتعاون غير فينا كوني هاتي تعاون مع على عجد النون كاع من تاك السنون يخصوني نكني نطج غايتو دبرنا غدا عاون هذا خفني ميكن وكال نتكل صفر ربي تبارك وتعالى او لي ميسا كيسول ربي ميكنا ما يغي السرباح ولا نكني او نضيا ولا نضيا واللي ديرين غبي الدنيا اشكو هو اللي كاين كيسجل غير الحمد لله يصراو نتشكر اشكو يساخ تسجل اللي غادي تلديم حتى الدرارينا عطي زوز مشكل دا جبت نتني غادي جبت نتيغري نتني غادي جبنا اللي غا شويه عاون. Il y a une formation qu'on a fait pour les hommes, il y a maintenant une formation en cours pour les femmes et il y a une formation aussi en cours pour former des vulgarisateurs, bien des futurs en fait des animateurs en agroécologie sur le territoire. Donc c'est des gens qui ont la langue, qui connaissent en fait l'endroit très bien, donc parce qu'ils sont de la région. Donc il y a vraiment un travail de suivi, de mise en place des techniques avec eux et bien sûr donc d'essayer vraiment de les accompagner au mieux pour qu'ils arrivent à aider en fait le consortium à diffuser les techniques agroécologiques au niveau du territoire. تقريبا 2016 بدات نخدم نستافد ديال التكوينات
تنمية المراعي نستافد ديال تكوينات الفلاحة بحال الزبير ندوز بحال الفلاحة إيكولوجية النباتات الأدوية الأسمدة المهم الفلاحة إيكولوجية نرد نبنو ينسين المشاريع كان اقتصادي اجتماعي لاستقرار البلاد حاليا نرتدي حتى كاين الحاجه اللي يعجبني على المشروع واخا يطول المشروع مثلا تلقى 4 سنين كريقات ساعه كريقات شهر شهرين تلقى 6 اشكالات الحاجه اللي هي الصفر حنكي. انا داكشي اللي استنتجت في الجمعيه ديالكم كاين احمد ايت حسين وعبد الله ايت بالله هما كيخرجوا للتكوين وانهما كيجيبوا المعلومات اللي كيجيبوا في التكوين كيعاودوا للناس وانا واحد فيهم كنسول مره كيتاح لي الفرصه كنسولهم ولقيتهم الجانب ديال الارض كيوريو الناس يرجعوا لداك الشيء يحيدوا من الاسمده ويحيدوا كيوريو الناس الطريقه الصالحه كي غادي يخرجوا الخضره وكيعاودوا لهم من جهه الارض الارض فين غاديه واش غادي نديروها من ازيد. المهم دابا كتجيب شي واحد كتسول كيقول لك وديها قال لي احمد راه مشاو للجمعيه ديال الهجره الرونه والحمد لله هما كيديروا التجارب بيناتهم في الدوار كيلقاو داك الشيء مزيان داك التجارب اللي كيجيبوا داك الشيء كيلقاوه مزيان غادي مزيان. مستيان تحضر غيك الله حرد نتعلم لازم مثلا نتعلم كرا المسائل اللي كتنور راس النسين هكا الله حرد نبدا درنا غيسنس لكم انك كسكر الحاجه بلا مواد كيماوي لكن ما دارنا غير غايلي نجرب مثلا زون الدول اللي ساختنا ما اتعادلت الدول اللي نجدد المسائل زون الدول اللي نصابوا البلديه وانا نجرب كذا وانا اسنسني استيا وهذا ورتا نجرب لا زون غاد نصغر ورتا شكون مثلا انت داكي تضرب يسكواس مثلا باش زون تلو ستريكتر استيتجاز استعدلت يمكن لي استزبرت يمكن لي تلالق يخصك الوقت باش استعدلت لكم زون خضرته هو ديت لك كيما انت خلصت. ومشروع هكاك طاي يعني العدد من الامور بالنسبه ما يخص الفلاحه الايكولوجيه يرور هذا فلاح سي تغرست اللي كان صحيحه اللي استنيكاو فلاح ريت تمارس غير الطريقه اللي يستفلنا على جدود الناس ماشي سرنا ان الطريقه اللي جدود الناس تلقى خطا ولكن هكاك طاي يزويداس كرا التقنيات اللي راتي تجي ادي يعيش دوكا الناس يعني استقنيات تقديمين ولكن غير كانت استقنيات اللي انا غاسميتو فن اللي انا فرقه خطر يعني غير هذه المردوديه لا زائد الجوده يعني حتى الجوده كاين شخصيا ينبهي المشروع نوكا كطاي القضيه نوامود كي غير مثلا داري غير الاكتفاء الذاتي نوامود غير هذيك المرحله انا داكا غيوات جارين تزنت كرا الجمله تزنت كرا التكتات ماشي ممكن تزنت كلشي 4 ايام الاثنين 3 العربه الخميس خصنا يعني 4 ايام في السيمانه قديت تقامات 3 ايام من الراحه غاني 4 ايام انا يديونا اللي خصي بريمي الفكره ان كنا 4 ايام اريد حتى الغاي اللي ورد عام يخصني هكا كختين قبل 2016 اللي ختين كغرقرا يعني من اللي ختين كغرقرا كداريت لي الفكره سلبيه في الفلاحه نتمازيت يعني ولا يختك الاكتفاء الذاتي رقيت تما قلت كي نيت اشكو رن صغار يعني انتاج طومزين سنكار يعني وراه يستفاد كرا المبلغ ما علينا كرا نحاش اللي سكرنا المستوى واش كانت التكوين نيت الميغراسيون الهجره يعني واش كان دار ارسكان التكوين من غير نسير يعني استفد غيس بزاف وفي غن بلي يعني ماشي الفلاحه نتمازير الا المشكل نكني الا المشكل خصك كذلك كاين القدرات الامكانيات باش انك تصدر تسكت كرا غير فلاحه وفي غن بلي الفلاحه الايكولوجيه وفي ختي نتفو واخا درنا كيس كان واخا كيز المشاكل اختنا زيرتها يعني ممكن نسلب ان شاء الله يعني كرانياني غير يزري التكوين خص تزرع عين المكان الدرسي اللي ماني غيستغلها يعني ازر التجارب سيخفنس يعني يخصها تنتهي المده تقريبا 10 كيلو تخطيط من شهور ولا 6 شهور يعني اردي للانتاج بنادم ما يتيق اشكو
يعني راه كتساوى عفويا باش تيري تيتابع الفلاحه خصها ضروري اللي كرا الزياره هي لي راه يجرب غير الزنزه يعني باش اللي كرا المدخل كان الحاجه اللي راه تيمزنا باش اللي راه تعاون باش يكمل غير ما جا الدراري غير ولكن تيري يميك يعني يراي لك مزيان الدور صديه في الموتور يوجد صديه فانو يوجد صديه في الكوتاكوت يوجد خصك كلشي اتي ديال يوجد ديك المنتا زري التكاوين يمز الخبره ما كتكونش الهجره المدن شكون هكا غادي زوج كيتصد واحد يركي. Pour moi, en fait, la clé, c'est vraiment la motivation qui a été créée au niveau de Assay-Sirois. Et là, on le sent dans pas mal de projets. Et je crois qu'on a réveillé, en fait, on a éveillé une conscience dans cette région. Et cet éveil de conscience, donc, ça peut être en fait une clé de réussite de Akaktaï. Pour la suite du projet, les questions restent nombreuses. Comment travailler à la pérennité des échanges et de la transmission des pratiques entre agricultrices et agriculteurs? Comment permettre l'augmentation durable des revenus des personnes pratiquant l'agriculture? Comment, enfin, engager une véritable transition agroécologique au niveau du territoire? Le projet Akaktae entend répondre à ces défis en impliquant toutes les actrices et acteurs concernés.